الحمد لله، نشكر مجهودات اللاعبين المبذوله في ارضية الميدان. حنا على بالنا بلي كانت المباراة ما تكون سهله. الحمد لله، ربي وفقنا اللي ماركينا في الدقائق الاولى، اللي عطانا حافز اكثر باش نكونوا concentrés باش نكملوا اللقاء تاعنا. وجا الطرد اللي ما واحد اللي مازال ما عرفش علاش طردوا كريمو، mais احنا الحمد لله كملنا وهضرنا مع كاع اللاعبين، خاصة staff technique اللي عاود وعى اللاعبين باللي مازلنا في ال score تاعنا رابحين ولازم نكونسونطريو ونكونوا calmes. الحمد لله يا ربي، حققنا الهدف الثاني والثالث واللي قتلنا به المباراه، ونشكر جميع الانصار اللي اليوم اللي ساندونا طيلة المباراه، والحمد لله على الفوز. الحمد لله، اليوم اللي كانت تسجيل تاعي الهدف اللي بعد مباراتين ما سجلتش. الحمد لله، ربي وفقني اليوم وان شاء الله سيدي. كان بزاف des équipes رفضوني باش نوقع عليهم. الحمد لله، فريق اتحاد الحراش وضع فيا ثقه، وانا تاني خدمت وراني toujours هنايا باش نعاون الفريق، وان شاء الله نكمل هكا ان شاء الله. bien sûr، فريق اتحاد الحراش معروف باللي يلعب toujours على ورقة الصعود من بداية البطولة حتى نهايتها. ان شاء الله احنا نكونوا فال خير على الفريق، ان شاء الله نكملوا في هذه الديناميكيه ان شاء الله بالخدمة والمجهودات تاع الانصار والفريق كاع ككل ان شاء الله. وان شاء الله في نهاية الموسم ان شاء الله نفرحوا ككل ان شاء الله. كلمة اخيرة للانصار. toujours نقول لهم كيما راكم كملوا هكذا، وقفوا مع l'équipe وساندونا soit هنا soit برا، وان شاء الله احنا تاني نفرحوكم ونخيبوكم ان شاء الله. تحية الحراش. الله يحفظك.